السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. غنشارك معكم الحلجه. غنحتاج الكسكسو ديال الحمراء، هو عندي مفتول على اليد، والبقوله ها هي مخلطه، البقوله والسلك باش كتجي زوينه. انا غنقطع البقوله على هذا الشكل. من ساليت البقوله بالتقراط، انا غسلت الكسكسو، غسلته مزيان بالماء، غنخليه ينشف وردو يفور. من فار الكسكسو انا غادي نسقيه. غادي نخليه ينشف. دابا انا غنرد البقوله تفور. من طابت البقوله غادي نزيد عليها الكسكسو. باش يفور الفوره الثانية، وراني درت له الملحة. ها هو الكسكسو، ها هو فار، راني درتو على البقوله يفور. ها كلشي طايب. دابا غنصاوب الشرموله ديال الحلجه. عندي الثومه، عندي القزبور، عندي الزيت البلدية، هي كتبغي الزيت بزايد، عندي الفلفله حمراء، عندي الكمون، عندي الهريسه، عندي الملحة، وغردها تشحر. دابا منين تشحرت مزيان انا غادي نزيد عليها، ندير البقوله والكسكسو نخلطها. الحلجه اللي شاركت معاكم كنتمنى تجربوها بالصحة والراحة.